Bon, s'il vous plaît, حاولوا ما امكن تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل، ديروا لي لايك اللي جادور باش هكذا لو لايف يتبارطاجا دغيا ويوصل الماكسيموم بوسيبل ديال الناس. دونك ديروا لي لايك اللي جادور وبارطاجيو الماكسيموم بوسيبل كيف قلت. عافاكم بغيت نشوف هاد لابارتي هنايا فيها بزاف ديال القليبات لي لايك اللي جادور باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. الوغ اون اتوندون تبارطاجيو لو لايف في لي جروب ديالكم مع صحابكم حبابكم كاع الناس اللي كتعرفوا باش نبداو ان شاء الله. دونك فوالا. بيان سور فضلا وليس امرا حاولوا تبارطاجيو في لي جروب ديالكم مع صحابكم حبابكم كاع الناس اللي كتعرفوا باش هكذا دغيا اللايف يتبارطاجا. داكوغ فاطمه الزهراء القايد غير خليكم معايا وانا غادي نقول لكم لي بري ديال كل حاجه من هادشي اللي لابسه لكم هنا. دونك عافاكم كثروا مني لايك اللي جادور. بيان سور لي لايك اللي جادور هما اللي راه كيطلعوا لي لايف. دونك كل ما درتوا لي لايك اللي جادور كل ما اللايف دغيا كيطلع.
فضلا وليس امرا بارطاجيو الماكسيموم بوسيبل باش ان شاء الله نبداو نقراو لي كومونتير ابري نقول لكم لي بري ديال كل ارتيكل من لي زارتيكل اللي لابسه لكم هنا اي ابري غادي نعرض لكم لي زارتيكل اللي بغيتيو avec les prix bien sûr. Voilà. Donc s'il vous plaît partagez le live, je sais pas علاش زعما ما بغاش يطلع دغيا حاولوا ديروا لي لايك اللي جادور يا ربي ميرسي امين يا ربي ميرسي فاطمه زهره بالقايد دونك ديروا لي لايك اللي جادور باش كلشي دونك كيف قلت بارطاجيو الماكسيموم بوسيبل وديروا لي لايك اللي جادور باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. مزيان مزيان هانيه نغبرش هادي هي غدا جيت جيت صافي كيداير انت مزيان الحمد لله لا ما عرفتش دابا بس بديت بون كوراج ميرسي جيت نتكلم على حساب هذا مرحبا اخيتي الله يبارك فيك تيشارت ميرسي الصح راني عارفه ولا العمل شي جابيك تما كاين شي كلشي كاين شي اللي بغيتي كاين دابا ما عرفتش شحال هذيك صافي تفيكسيتي دابا تما تنساك سلمي على نفسك المهم هادو صرفاو ليا حلقات شفتي خديتي 2900 شفتي ايوا فاطمه دوك السنات اللي قلت لك ديال رافينيس كيجيو زوينين محمد ورينا هادو اسماء عندك هي غير 1000 درهم تقرا 1000 درهم زيدي شي شويه نعطيك شي خدمه غير زيدي سميتو خدي د رافينيس احسن حتى زعما صدق نشوف بعدا شحال غنزيد عطاتك هنا 1000 درهم هذا شحال كلهم اخرين داك 1900 هذا القسط كيبدا من دابا اختي هذا نقصو من هذا حتى بديك المرة ديالك 1900 1900 درهم ايوا
دازو شي 10 موراهم هادو راه عاد دخلوا هادو. انت ما عطيتيش شي حاجه غير ناقصه. كانوا شي وحدين خفافين راه يمكن كانوا شي وحدين خفاف. لا هما الناس صغيرين ديالهم. لا اختي كيدخلوا هادو كيدخلوا مرات ثقال مرة خفاف. كاينين منهم زايد هادو مرة كيتصوبوا هادو براسهم كيتقروا خفاف. شي حاجه مغلى هادو شويه ناقصه. شفت هادو الكبارين هذا لا راه من الكبارين ماشي حاجه فيه صغيره. فيه. لا كيديرونجيوني في الناس ماشي لا. شوفي هادو من غير داك الشكل هادو طرافيلاتي من غير داك الشكل الداير هكا ما كاينش. خصك الداير زعما. دابا من غير داك الشكل الا كان. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لايف جديد معكم ريحه مجوهرات فيها من المحل ديالنا الاختصاص ديالو بيع وشراء الذهب 18 الكره بجوده عاليه. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي النهر الازرق صفر في مدينه فاس. كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك، يعني فين ما كنتو في المغرب كتوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم بلا ما كتحتاجوش تخلصوا على ليفريزون. بيان سور كيف قلت لا بروسيدور سي تري فاسيل، سي كو كتشوفوا معنا لي زارتيكل اللي كنمسكهم في لو لايف، كديروا سكرين لارتيكل اللي يعجبكم، كتصيفطوا لينا لاباج فيسبوك كي ديجا ايبانغلي في لي كومونتير باش اون فوا فوالا كنصيفطوا لكم لا كوموند باردون كتخليو لينا لي كوردوني ديالكم فيهم سميتكم كلينتكم لادريس نيميرو التليفون اون فوتو ريكتو فيرسو ديال لا كارت ديدونتيتي ناسيونال باش هكذا كنصيفطوا لكم لا كوموند حتى للدار عندكم. دونك بون باردون كيف قلت الناس اللي في ليترونجي ما كنديروش لا ليفريزون ليترونجي، سي جوست لي فيل دي ماروك حيت كنت ترو شير اننا نليفريو برا المغرب. ما تقدروش تخليو لينا لادريس كيلكان د لا فامي ديالكم هنا في المغرب نصيفطوا لهم لا كوموند ابري هما يوليو يصيفطوها لكم. دونك هادشي اللي كاين. دونك ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل، ديروا لي لي لايك اي لي جادور هنايا باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. الوغ ان اتوندون تزيدوا تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. غادي نبدا نقرا لكم لي كومونتير. فاطمه زهره بالقايد ميرسي بور لي كور. كذلك وعليكم السلام في حياتي امل مرحبا. زينب الرجاويه سلام زين سافا الحمد لله. فاطمه زهره بالقايد عافاك بشحال براسليات ديال شانيل. هاد اللي لابسه لكم هنا انا كريستيان وي كريستيان ديور ماشي شانيل. غير خليكم معايا انا غادي نقول لكم لي بري ديال كل ارتيكل من لي زارتيكل اللي لابسه لكم. ملك وعليكم السلام. مريم ايوبي ميرسي بور لا فلور. امين يا ربي ميرسي. اختي تما داك الكورمات اللي في يديك في حياتي امل. داكور غير خليكم معايا غنقول لكم لي بري ديال كل ارتيكل. فوالا سلام زيناتي وعليكم السلام. ام ريان خاصك تزري باش يطلع ايمان سي ار نو حبيباتي نورمالمون غير كنطلق لو لايف كيوصل الصون في البلاصه صافي باش كنبدا يعني كنبدا اللايف. سينو اجوردي جو سي با علاش ما بغاش يطلع. نورا حبيبه بوجودكم. ام محمد الله يكبر بك. عيشه اوبيلا كذلك مرحبا الف مرحبا ما شيري. الوغ جيسبر تبارطاجيو لو لايف ماكسيموم. جي تحياتي لك مرحبا بك والف مرحبا حبيبه ديالي. وكيف قلت ما تنساوش تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل كو سوا في ليمير ديالكم مع صحابكم حبابكم كاع الناس اللي كتعرفوا باش هكذا كلشي يقدر يشوف معنا لو لايف. بيان سور كيف قلت البروسيدور سهله بالنسبه للبيمون او مومون دو لا ليفريزون، يعني اون فوا كيعطيكم ليفرور لا كوموند كتخلصوها دونك يعني الدفع ديال السلام. اي فوالا هادشي اللي كاين. بالنسبه لونسومبل اللي انا لابسه لكم اوجوردي ديال غافينيتي فيه كيما كتشوفوا معايا لو براسلي غلوي ديال غلوي يعني لو موديل غلوي زعما تري كونيو تري على مود في لو موند اونتيي. بيان سور فيه لا باغ كيما كتشوفوا معايا لا باغ غلوي الصحيحه والكبيره ديال لا باغ. Le bracelet aussi, les boucles ou la chaîne pendentive. Donc l'ensemble كامل داير 16200 درهم 6200 درهم ou bien 1620 euros 1620 euros اللي هي مليون و فوالا مليون و 100 و فوالا كيف قلنا 16200 درهم مليون و 122 ألف ريال. مليون و 122 ألف ريال اللي هي 16200 درهم. وزاد تبارك الله عليك الله يبارك فيك زينب الرجاويه ميرسي ما شيري. دونك فعندنا لي بوكل لا شين بوندونتيف لا باغ اي لو براسلي هو هذا اللي لابسه لكم هنا كيجي غزيول بزاف تري شيك وتا لو بري ديالو زعما تري ريزونابل بالنسبه لهاد لونسومبل. هذيك هي اللي قلت لك عليها سميره هذه 1500. دونك هانتوما
عندنا هاد لو براسلي دونك ديال كريستيان ديور كيبقى لكم. بالي مع هذيك هنا هي دونك فوالا. بالنسبه لباك د مارياج داير 4000 درهم، 80,000 ريال، 4000 درهم، و بيان 400 اورو، 400 اورو اللي هي 4000 درهم، 4000 درهم و بيان 400 اورو. 1100 هذه يقول لك هي 1900 4000 درهم هي 4000 درهم و بيان 400 اورو، 4000 درهم و بيان 400 اورو، 80,000 ريال هي 4000 درهم. بالنسبه لباك د مارياج كاين هذا 3500 درهم، راه كاينين فيهم خفاف وفيهم ثقيل. 3500 درهم، 3500 درهم بيان 350 اورو، 350 اورو اللي هي 3500 درهم، 3500 درهم، 3500 درهم بيان 350 اورو. كاينه هذا 4000 درهم، هاد لابا كيمشي مع لونسومبل ديالو. الحمد لله ورده يسول فيك الخير وربح، ميرسي ما شيري. هذه اللي هنا دايره 2900 درهم، 58,000 ريال، ديال رافينيتي البنات فيها هاد الخميسات ستيوتين كيجيو حليلين ودايرين 2900 درهم، 2900 درهم بيان 280 يورو، 290 اورو. وما نساوش السلسله ديال لويزا اللي لابسه لكم هنا فيها حجره ديال الكابوشون. فوالا اللي غاليه الا ديري لها الثمن ديال كلشي. فكما كتشوفوا معايا 3000 وحده ديال 3000 هاد السنيسله كتبقى لكم دونك كما كتشوفوا معايا ديال الفروج كلهم دونك كتجي تري شيك حليلوه في البيسه فيها حجره ديال كابوشون. اي كتبقى لكم 7600 درهم، 152,000 ريال، 7600 درهم بيان 760 اورو، 760 اورو، 152,000 ريال هي 7600 درهم بيان 760 اورو، 760 اورو، 152,000 ريال، 7600 درهم ou bien 760 euros 760 euros. بوجودكم حنان ميرسي. دونك هانتوما 1000 درهم بالنسبه لهادي 20,000 ريال، 1000 درهم ou bien 100 euros، 3500 درهم بالنسبه لهاد لاباك، 3500 درهم. هذا اللي هنا دونك شوفوا معايا تا هو كيجي ايبر سامبا، كيبقى لكم 1700 درهم، 34,000 ريال، 1700 درهم بيان 160 يورو. وهاد لاباك داير 2500 درهم هي 2500 درهم ou bien 250 اورو، 250 اورو، 2500 درهم، 30,000 ريال، 2500 درهم ou bien 250 اورو، 250 اورو. 2500 درهم، 2500 درهم اللي هي 2500 درهم بيان 250 اورو، 50,000 ريال. وهاد لاباك فوالا. وبالنسبه لهاد لا غورميت اللي لابسه لكم هنا فوالا كتبقى لكم هذه البنات 2700 درهم، 54,000 ريال. كاينه هذه دايره 1300 درهم، 26,000 ريال، 1300 درهم بيان 130 اورو. وهذه 2200 درهم، 44,000 ريال، 2200 درهم بيان 220 اورو، 220 اورو اللي هي خميسه، 44,000 ريال. كاينه هاد لا غوميت 8000 درهم هي 160,000 ريال. لا هذيك كتطمر قسمنا غير حبه باردون. حبه لي القسم. فبالنسبه لهاد لا غورميت ديال لي بول كتبقى لكم 8000 درهم او بيان 800 اورو، 800 اورو، 8000 درهم، 8000 درهم او بيان 800 2900 زين. 8000 درهم هي 2900 درهم بيان 280 اورو. هذه ديال الحصيره كتبقى لكم 5900 درهم هي 118,000 ريال، 5900 درهم بيان 580 اورو. حتى هذيك راه زوينه ديال النجيمات، هادي زوينه ولكن اخرى زايدين فيهم غير داك التليبسات اللي كيعطيوهم. حتى هذيك حليله التواله جديده ديال شحال حتى هذوك خطيره هذيك. دونك 6200 درهم هي 6200 درهم بيان 620 اورو.
124,000 ريال. 6200 درهم راني عرفتها. 6200 درهم اللي هي 124,000 ريال. 620 اورو اللي هي ما غالياش عرفتي. كاينه هاد لا غورميت 6300 درهم هي 6300 درهم ou bien 630 اورو. فوالا غليظه. السلسله ديالها مزيانه انا دونك هانتوما هاد لابا كيمشي مع لونسومبل 2400 درهم. دونك هانتوما كتجي حليلوه. فبالنسبه للاباغ لو براسلي لي بوكل و لا شين بوندونتيف فالونسومبل كامل داير 16200 درهم. 1,124,000 ريال. 6200 درهم ب 1620 اورو. 1620 اورو. وهذا اللي فيه خط ديال الفيرزاتشي داير 2500 درهم. بالنسبه للسريتله ديال 3 دي اللي لابسه لكم هنا دايره 13700 درهم. 13700 درهم ب 1360 يورو. 1370 اورو. 13700 درهم. 13700 درهم ب 1360 يورو. 1370 اورو. 1,074,000 ريال. بالنسبه لهادو ثلاثه بيهم كما كتشوفوا معايا ديال 3 دي. بالنسبه لهاد لو براسلي بيان سور كيمشي مع لونسومبل. هذا اللي هنا 4600 درهم هي 92,000 ريال. 4600 درهم بيان 460 اورو. 460 اورو. 92,000 ريال. 4600 درهم. هذا 9800 درهم اللي هي 196,000 ريال. صحيح البنات وتقيقل كيجي ايبر سامبا. فوالا فهاد لاباك كيبقى لكم 4000 درهم. 4000 درهم ou bien 400 اورو. 4000 درهم. فوقاش يدفع هذا راه شهر 12 4000 درهم ou bien 400 اورو. 400 اورو. وي وي 4000 درهم ou bien 400 اورو اللي هي 400 اورو اللي هي 80,000 ريال. دونك هانتوما 4000 درهم ou bien 400 اورو. بالنسبه لهاد لاباك ديال المارياج تافا غورميت لويز حره كاينه. غزال فينسا حبيبتي سور كوموند الا بغيتي دوزي الواتساب صيفطي لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا حبيبه. بون زياد الوغ كيف قلت بالنسبه لهادي اللي هنا السلام عليكم. كتبقى لكم اسماء. كي دايره خويا شهر السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. امور بخير. دونك فبالنسبه لهاد السلسله خويا شهر قلنا لها قيدات ونسيت. واش انا كنت كاينه؟ لا ما كنتش انا كاع شكون اللي كان معاهم؟ سميتها الاخرى اللي كتكون كنا جوج وحده طويله شكون وحده اخرى هذه هي اللي اللي كانت كدير مره اللايف بلاصه هادي واحد البنيته اخرى كانت هادي بجوج هما كانوا هادي ماشي مشكله ياسين حنا برانيين. دونك هانتوما هاد السلسله انا عاقل على 29,000 ريال. انت خويا انت تعرف ديال لويزا حره. السميه والكليه ديال ديك 7600 درهم. 7600 درهم ou bien 760 اورو. 960 اورو. كنت كنقول لك خذي اخرين 9600 درهم. 9600 درهم خيشات ou bien 960 اورو. كيفاش خديت انا 9600 درهم. خديت جيب لي التصويره ديالها عندكم. انا واصبر هذيك الرقي وقرايه في هذاك الشي خيشات مع هذاك 9600 درهم ou bien 960 اورو. 960 شي اورو. هي خديت فيها قليبات صغيورين. هي بديتي هذه دونك بالنسبه لهاد وشوف قديت هذيك الرقي وقيل فيها خميسات صغيورين. شوف دا سميتو نصور التصوير ديالها جيب لي التصويره ديال هذيك اللي ديتو خديت مع هادوك راهي مور البنيته راهي فيها خميسات فوقانيه بحال هذيك الفوقانيه كاع. هذيك 1400 درهم الا كانت هي. لا هي اللي دينا هي اللي دينا هكذا. معنا حيت عطيتيني ديال 1500 عطيتيني ديال 1500 درهم. خديجه ميرسي بوغ لي كور ما شيرين اللي يخدك. وي هادي ال 21 كارت. قلتي لي راه بزاف هادي هانتي 1500 درهم ال 21. الا كانت هذيك الخميسات اللي مورا دونك هانتوما هي فيها الراس من هنا ومن هنا في الروج.
دونك كتبقى لكم هانتوما 7600 درهم 7600 درهم بيان 760 اورو 760 اورو. سلام حبيبه من ولا تحياتي من فرنسا، تحياتي ليك حبيبه ديالي اللي اختك الله يكبر فيك. شحال كتعمل ديك السنيسله وعلاقه خاصين بحال بعضياتهم مزيونين حمقوني ولي شحال 1000 نيونه. جوليا حبيبتي لونسومبل كامل داير 16200 درهم فيه لي بوكل لا شين بوندونشيف لا باك اي لو براسلي فالونسومبل كامل داير 16200 درهم. دونك فوالا. وعليكم السلام ام هاجر ميرسي. تحياتي للناس ديال لا فرنسا وجايين مغربيه مقيمه في الخارج في كاع لي بيي دو موند بيان سور فين ما كنتيو كنحييكم من قلب مدينة فاس وبالضبط من شارع الوفاء حيت نرجس قصرو في مدينة فاس. الوغ فوالا اختي ضروري اميرات امي الله يكبر بك حبيبه ديالي اللي اختك الله يكبر بك. دونك بالنسبه عافاكم ما تبخلوش عليا بلي لايك اللي جادوك ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. الخوات مني لابسه ام هاجر كاين هذا ديال 4000 درهم 4000 درهم هادي بحالهم ولكن ما عجبوهاش خصها ضروري هاد الكفول 4000 درهم 80000 ريال 4000 درهم بيان 400 اورو. كاين هاد لاباك 3500 درهم سيري راه بصح هادي بصح هادي ما عجبتهاش فوالا. حاجه عامره زعما فهمتي. بالنسبه لهذا كيف قلت 3500 درهم 70000 ريال. عندنا هاد لاباك اللي كيبقى لكم ب 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم وهذا 2500 درهم 150000 ريال 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم 30000 ريال. فوالا. دونك لي في ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل ديروا لي لايك لي جادور باش نعرض لكم لي براسلي. اون اتوندون بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. قريبه هذيك غير فيها هذوك تفيلا مرحبا والف مرحبا. دونك عافاكم ما تبخلوش عليا بلي لايك اللي جادور وبارطاجيو الماكسيموم بوسيبل. بالنسبه لهاد الكورميط البنات ديال الحساره راه دايره 6300 درهم 146000 ريال وهذه 5900 درهم 118000 ريال. كاين هذه اللي فيها لي 3 زيكس دايره 6200 درهم ديال 124000 ريال 6200 درهم بيان 620 اورو ولا البيضاوات السيمانه ما جابش السلعه 120 اورو اللي هي 6200 درهم. هذه اللي فيها هاد لي بول في البرونز لارجونتي اي لو جون دايره 8000 درهم هي 160000 ريال 8000 درهم. وهذه ديال الخميسه 2200 درهم هذه 1300 درهم 26000 ريال. هذه كيف قلت 2700 درهم 54000 ريال 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو اللي 2700 درهم. دونك هانتوما بالنسبه لهاد لاباك داير 2500 درهم 50000 ريال والكورميت كيحبقوا بيان سور ام هاجر رائعين بزاف بزاف. شوفوا اختي بغيت السلسله ديال الكلو ديال خريشات طاي كبيره واش ديال لوكو خريشات طاي كبيره سي هادو راه كاملين فيهم لي طاي كبار. راه انا اللي كنزيروهم على لوكو ديالي باش كيجيوكم باينين هكا سينو تقدروا تلبسوهم بلا فاصون اللي بغيتو نتوما كتسموا كومان تشوكر كيما انا كنلبسوهم ولا هنا ولا حتى لهنا راه كيوصلوا حتى لهنا البنات مرخوفين كيوصلوا لي لهنا يعني الدوره تاع التحت ماشي الفوق. جيبها من تما تشوف حسنا شريبو كاينين موجودين. وحده راه دايره فانقه ديال داك الخلال كراكي دايره الشيا كتجي فينا في هاد الحجرات الكابوش انتي زوينه تبارك الله الله يكبر بك. هذاك ديال الصافي دونك حسنا شيرين بو دوزي الواتساب صيفطي لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا حبيبي ديالي. نوريوك كاع لي موديل اللي كاينين افيك لي بري ديالهم. جوليا كلشي عندكم مزيون برافو عليكم كلشي كان دابا على اساس كلشي دابا كلشي مزيون كلشي موديل جديد ما شاء الله عليكم. بيان سور حبيبتي ضروري من الجديد دائما وصلوا اوني افاس ناديه بارتي
حبيباتي بالضبط في شارع الوفاء حين نرجس رقصوا في مدينه فاس كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك فين ما كنتو في المغرب مي نقدروا نصيفطوا لكم كيف قلت بارتو او ماروك بليس كو سا ان حتى الناس اللي في ليترونجي تدخلوا تعطيو لينا لادريس شي واحد من لا فامي ديالكم هنايا في المغرب. ورينا بنتي دي باغ بالحجر فير سي كاينين اسي اندلسي دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ونصيفطوا لك كاع لي موديل اللي كاينين وديجا عندنا بزاف ديال لي باغ في لا فيير فير ما طلبتي غير الموجود. كاين اللي حجرتهم كاري كاين اللي حجرتهم صغيوره كاين اللي كبيره دونك انتي اختاري اللي بغيتي ديك الساعه. كاين الميزان ميرسي جو زون بري مرحبا. ديك الثقيله دونك كاين هاد البراسلي شوفوا معايا ديال الفروج داير 8000 درهم 160000 ريال صراحه دابا عندهم يا سلام اللهم بارك امين يا ربي. ميرسي لبنى ملوك اوكي حبوبه ميرسي. دونك هاد البراسلي ديال الفروج داير 8000 درهم 800 درهم و بيان 800 اورو 800 اورو ديال 8000 درهم مرحبا 160000 ريال 8000 درهم و بيان 800 اورو 800 اورو. كاين هذوك نجيبهم لها نجيبهم جيبهم دابا صوني الشرف هي وما 8000 درهم 8000 درهم و بيان 800 اورو 800 اورو اللي هي 160000 ريال. دونك هانتوما الفيزا ديال الفروج فيها الخضر والاحمر كما كتشوفوا معايا دير لها شي فيديو دير لها 8000 درهم و بيان 800 اورو فروج من شهر 800 اورو اللي هي 8000 درهم. والله ترى ما عنده وريها باش تشوف 8000 درهم اللي هي 160000 ريال 8000 درهم و بيان 800 اورو. لا اذا نسول على داكشي قلتي الصباح انت ما صنعش عليه. كاين هاد البراسلي مكتوبه فيه لوف كيبقى لكم 5400 درهم هي 5400 درهم بيان 540 اورو. لا 5400 درهم 100 و 8000 ريال 5400 درهم بيان 540 اورو 540 اورو لا اللي بغيتي 100 و 8000 ريال. خير دونك هذا راه عنده لونسومبل ديالو البنات فيه كما كتشوفوا معايا البراسلي سينون بغيتو حتى لا شين بوندونتي فيه بوك ديال ما فيهش البراسلي. لويزا سي كوا لي بري ديال السلسله ديال الخليجات اللي دايره لبنى ملوك حبيبتي ساكو 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم هي 58000 ريال. هاد السلسله باردون هاد لاباك ديال 5400 درهم هذه دابا هذه لويزا هذه كدير 42 5400 درهم هذا راه شي جوج راه كنقلب عليهم جماعه 100 و 8000 ريال هي 5400 درهم 100 و 8000 ريال هي 5400 درهم بيان 540 اورو 540 اورو اللي هي 100 و 8000 ريال. موديلات مزيونين كاين هاد لو براسلي ديال الفيس داير 5000 درهم 5000 درهم. ياخذوها هما كيضافوها فهاد دونك هانتوما ديال الفيس كيجي رائع بزاف حليلو تري شيك وهادو كلها راهم كومونديهم لك باغا نقول وكيبقى لكم 100000 ريال 800 درهم بيان 500 اورو 500 اورو. السلام عليكم خويا المكي كي داير لاباس عليك العمر مزيان الصحه الله يحفظك 100000 ريال هي 5000 درهم. هاد الكورميط ديال الفوق يجي خاويه تري شيك والاخرى خويا حتى هي جيبها خاويه انا ندير لها لويزا ولا جيبها عامره اللي بغيتي. كاين هاد البراسلي كلو داير 6400 درهم 128000 ريال. دونك لي في غادي نعرض لكم لي كلو بزاف ديال الانواع ديال لي كلو كيبداو من 3000 درهم من 60000 ريال. دونك غير خليكم معايا وردوا معايا البال لي بري حيت راهم كلهم تقريبا كيتشابهوا ولكن في لي بري ديالهم فين كاين الاختلاف. دونك هذا داير 6400 درهم. شوفوا اين واحد غادي تبغيو نتوما على حسب لو مونطون اللي تبغيو نتوما. دونك هذا البنات ما فيهش كاع التنبات هذا سامبل مانس يعني ما فيه حتى حجره وكيبقى لكم 6400 درهم صحيح البنات وثقيل. دونك هانتوما شوفوا معايا شوفوا الخدمه ديالو شفتوا دونك شي حاجه اللي رائعه بزاف يعني باش تعرفوه كو راه مزيان راه ماشي كيمشي ويجي او كونطرير ثقيل وصحيح وداير 6400 درهم هي 6400 درهم و بيان 640 اورو
128 ألف ريال هاد الكلو. مازال كاينين دوطخ كلو غير خليكم معايا. بالنسبه لهذا ديال 4900 درهم 4900 درهم بيان 490 يورو اللي 490 اورو. 98 ألف ريال هي 4900 درهم. 98 ألف ريال 4900 درهم بيان 490 يورو.